عليكم la famille, j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم معنا في une nouvelle vidéo d'analyse et de pronostic. Bien sûr كما كتعرفوا لي فيديو كنديرهم من الويكاند للويكاند، ولكن هاد لا فيديو صرا سبيسيال غتكون وسط لا سمان، غيكونوا فيها دو ماتش ديال جودي، السوبر كوب بين البايرن و سيفي، وماتش ديال البطولة لو كرون ديربي بين الوداد والرجاء. بيان سور هاد لي دو ماتش ما غنعطيش فيهم دي برونوستيك فيابل، ما غاديش نعطي فيهم دي برونوستيك زعما اللي تكون عندهم فيابيليتي طالعه ويقدروا يدخلوا. بالعكس غادي نغيسك شويه، غنعطيك دي برونوستيك شويه مغامره، ولكن بيان سور ils sont bien analysés. غنعطيكم الاناليز، غنعطيكم لا ليكتور ديالي ديال لي ماتش كيفاش انا قريتهم ولي برونوستيك بروبابل. دونك البروميير ماتش بايرن ميونخ كونتر سيفي. بايرن ما عندي ما نهضر لكم عليها، كلشي عارفها، كلشي عارف لو ستيل جو، كلشي عارف لي جوور ديالهم. دغني ماتش ربحو شالك وي 0، تشامبيونز ليغ كانوا قصاو البارسا وي 2، الفينال تشامبيونز ليغ داوها كونتر باريس سان جيرمان 1-0. بور سيفي حتى هي اللي اون بون، عندها اللي اون بون فورم، ما خسراتش تقريبا من لو موا 3 سي جو مابيل بيان، من موا 2. دونك ما عندها غير لو فيغ والتعادلات. هاد لو ماتش هذا بيان سور سيفي دات اليوروبا ليغ، كلشي عارف القضيه هادي، ربحات الانتر ميلان 3-2. بوغ هاد لو ماتش سيت ان ماتش ماشي ديفيسيل، ولكن il est un peu bizarre. البايرن ميونخ ما كاينش كيكس لي كومان في الكوفيد، دونك il est en quarantaine. ليفاندوفسكي قال لك il est blessé، و ديفيس و غوريتسكا ils sont pas sûrs انهم يكونوا. دونك ديجا ليفاندوفسكي البوتور ديال ليكيب ما كاينش، و كينغسلي كومان ما كاينش، وعاد تزيد عليها أنطوني ديفيس الا ما كانش، و غوريتسكا ديك الساعه شويه مشكله. اللي هو ساني غادي يكون. بور سيفي مشاو ليها سيغتان جوور، مشا ليها ريغيلون اللي كان لو ميور اريير ديال لا ليغا. دونك هاد لو ماتش هذا لا لوجيك كتقول بايرن ميونخ غتربح، هادي كلشي عارفه، ولا زعما كلشي كينتظر ان البايرن تربح. ولكن انا غنزيد عليها واحد البرونوستيك، هي بغي غادي نصعبو شويه هاد البرونوستيك ديالنا. سو كما قلت لكم بايرن اللي فافوريت، واخا ما كاينش ليفاندوفسكي وما كاينش كيكسلي كومان. او توتال ديال لي بوت موان 2.5 بوت، كوت 2.05. علاش موان 5 بوت؟ البايرن شفناها ربحات داني ماتش كونتر شالك وي 0، ولكن هاد لو ماتش هذا بيان سور بحال سيت اون فينال، لو ماتش يكون سيري، سيفي عارفه راسها شنو تابعها، دونك غادي يزيرو ديفونسيفمون. و لوجيكمون وانا بيرسونيلمون كنشوف غادي يكونوا بزاف ديال البيوت في هاد لو ماتش هذا، يعني ديجا 4 بوت راه سي با مال. 5 بوت كاين الناس اللي غادي ترومبورساو في الاندر 5، ولكن في البيت 365 كاين با رومبورسي. المهم هذا هو البروميير برونوستيك ديالي في هاد لو ماتش هذا. و لو دوزيام ماتش البطوله الوداد كونتر الرجاء. هاد لا فيديو كنت باغي نحطها البارح، ولكن لي كوط ديال لو ماتش هذا ما كانوش محطوطين، يلاه تحطوا اليوم، وميم دابا مازال ما حاطينش لي شوا كاملين. بون الوداد والرجاء حتى هو ما عندي ما نهضر لكم عليه، بيان سور الاول كونتر الثاني، لي دو ميور ايكيب ديال البطوله. الرجاء فيت الوداد ان بوين، يعني ان بوين ديفيرونس. هاد الماتش هذا الوداد هي اللي مدخله، دونك هي اللي ادوميسيل، ولكن بهاد لي ويكلو بسبب الكورونا فيروس ما بقاتش القضيه ديال ادوميسيل على الاكستيريور، يعني لي زيكيب تقريبا بحال كيلعبوا في دي تيغان نوتر، مكاينش ديك لا ديفيرونس ديال اللعب بلا جمهور. بون هاد الماتش هذا اللي ربحو نورمالمون واحد 80% غيدي البطوله، دونك سي ان ماتش ديال البطوله، ان ماتش اللي غادي يكون تري ديفيسيل بيان سور بور لي دو زيكيب. الوداد ان با اون توب دو توب ديال لا فورم ديالها، واخا غادي تشوفوا بلا كتربح، بلا لي 4 ماتش دارت 3 فيكتوار 1 ماتش نول، ولكن لو جو ديالها الصراحه ناقصين، عندهم ان افيكتيف تري ريدوي، عندهم دي جوور بليسي،
بحال لا ديفونس ما كاينش كومارا وما كاينش اشرف داري، دونك بانت عندهم واحد لو بروبليم ديفونسيف بزاف، سورتو مع لي جوور اسرير قادرين. المهم لا ديفونس ناقصه عند الوداد بزاف. كوتي رجا تا هما اي سون اون توب فورم، اللعب كاين، كيلعبو مزيان. اي سون افونتاجي في هاد الماتش هذا، حيت لا فورم ديالهم احسن من ديال الوداد الصراحه. ولكن كما كنعرفو لي ديربي، الا جينا نشوفو لي ستاتيستيك، لا ماجوريتي ديال لي ديربي كيخرجوا بتعادل، ابار لو داني ماتش كانت الرجاء بحال الوداد، ولكن جوست افون في لا كوب ديال كوب داراب كانوا تعادلوا الي روتور 1-1 4-4، قبل منهم في البطوله عاوتاني 2-2. المهم كيما شفتو انا بيرسونيلمون هاد الماتش هذا عارف كو لي دو زيكيب يزيرو اللعب، لي دو زيكيب مغاديش يبغيو يخسروا، لي دو زيكيب يزيرو كره وسط لو تيران وسط الميليو. الوداد تعمر الميليو ديفونسيف بزاف، النقاش ما كانش لعب لو ديرنيير ماتش باش يخليوه هاد لو ماتش هذا. الرجاء كتلعب كره ولكن هي ما تبغيش تغامر بزاف، سورتو كو ديجا عندها لافونتاج ديال 1 بوين. دونك بيرسونيلمون هاد لو ماتش هذا كنشوفو يسالي تعادل، و بيان سور موان دو 2.5 بوت كتبان ليا لوجيك ما يكونوش كثر من 2 بوت في هاد لو ماتش هذا. نعطيتكم لا بتيت ليكتور ديالي ديال لو ماتش، نعطيتكم لا بتيت اناليز ديالي. التعادل ديال لو ماتش ديال الوداد فيه جو بونس كوت دو 3 كتكون 3-20، دونك هاد التعادل 3-20. و بيان سور الموان 2.5 بوت كوت 1.50، مازال ما حطوش لي دوبل شونس، دونك فاش يحطوا لي دوبل شونس لوجيكمون وعلى حساب هاد لو برونوستيك اللي عطيتكم، لي بو فوتر ايكيب فافوريت دوبل شونس، الرجاء دوبل شونس لوجيكمون غادي تدخل. و الدراري ديال الوداد الا بغاو يلعبو دوبل شونس الوداد واخا صعيبه شويه، ولكن راه غادا في نفس الاناليز ديالي بيان سور حيت كنشوف انا الماتش تعادل. غامروا عليها. المهم لعبوا دوبل شونس ديال فوتر ايكيب فافوريت نورمالمون غادي يدخل، ولكن هاد لو ماتش انا كنشوف نقد كاع نقول سكور اكزاكت 0-0 ولا 1-1 تري بروبابل، ولا او بير داك الا بحال شي فرقه غتربح ب 1-0. دونك هادو هما لي دو برونوستيك اللي عندي pour le jeudi. Ce sont des pronostics Muramara, ce ne sont pas des pronostics fiables, ce n'est pas un ticket, ce sont des pronostics très risqués pour le fun وصافي. هانتوما عندكم الاناليز ديالي، زيدو ديرو مشيت اناليز ديالكم، وبيان سور شوفوا شنو غادي تلعبوا. خليكم فوندردي ان شاء الله غادي نحط لا فيديو ديال لي ماتش دو ليغ 1 ديال لو ويكاند، وبيان سور لا فيديو ديال لي ماتش ديال لا بروميير ليغ. J'espère un maximum de likes et de commentaires pour la motivation, pour le soutien à la vidéo. Ou bien sûr, force.